أرست زينة أب ورا مريت زر تقم ناب تحتاتنا توردن كبلو عبالات بيت مخري كتما مقالة قليجو يونيفرسيتي مقالة كاب هاجر تشاينا متيوم تمرتهم ككتاتلو زصنحو عالم لخ تمهارو مريخو تخلي عيكا ناب ربحا نمو على بعصر تخلت وردات تجري سراح كم زلو تقليزو أب كتمان داباغونا بعسران 4 مليون بر بجت تانص بحيل صحي سرح بروجكت قرب مستماي تمرقو سلام كما يتوعلو زخبركم تخاتلتي تلفزيون تግራይ على تقدام مشت ساعات حادث حزنا معلتاو زيناتات حيزنا قريبنا لنا زينات الساعات بمرح انا تخلت فله بملكت قنقوا عالم صاي حاجوس مسملا سوميا ستوديو تلفزيون تግራይ بمخان حبرناكم كنا مسينا كسامو داتام سنه صنحكم كتكتاتلو دما بخبري عديمه فلماغن حصرت زيناتات زعلتينا نابخم كنقرب دحري ز حصار مسغاغريت مسارحتنا افتغبرو حيزلنالو حبرنا نكتاتل يمسجن أتخلتي سلام طعنا هبلي زخوركم تملكتنا نزعلت زي زحرنا يوم حصرت زينات تحيز غريبة لخون مكتتالكم عديمة فلماو بيت مخري تأمت شامناي هصوص قبائي أب كتما مقالي سالت اللهم عبالات بعل حادرة بورد تأمت ترشو منتك لتشحن عصرت شمونتن آمت مرت أبزك كايدو أخيبا شامناي هصوص قبائي بيت مخري تأمت نخكايد موسان السعيبويو ات بيت مخري أب كتما مقالي أب الدارش حاولت سماعتات قبائي ومكياد جمير زلهم لومن صباحن أبز سالت هصوص قبائي السناداء كوميتي صبصاب مغرب مرصا زغودلو امرارحا متكا مرأي صبصاب فصاصما تلمن ماخل انفستمنتن مغبار سناين تمت محياش ممسرت صحفن كالوتن زعباتات كرأي تثبيت يجبر بيرو تمرت تግራይ مس جراند ماستر دو جين كيم بمتحببار عين سوران تمهارو تتقمت زغبر كوعت ماي اب بيت مرتا اداري عين سوران مقله ጥሪ 16 ዓመተ ምህረት ስነ ስርዓት ምረአ ከም ዝተገበረ ተሓቢሮም ምክትል ሓላፊ ቢሮ ትምህርቲ ትግራይ አይተ ገብረ ዮሐንስ ፍሳ ግራንድ ማስተር ዶጂን ኪም ናይቲ ቤት ትምህርቲ ጸገም ዝስተማይ ንምፍታሕ ب1.8 مليون بر 80 متر ጥልቀት ኳዕት ማይ በመስርሑ ክምስገን ይግባይሎም ርዕሰ መምህር ቤት ትምህርቲ አዳራ አይነ ስውራን መቀለ መምህር ሉላይ ይሁተካ ኣብቲ ስነ ስርዓት ምረአ ከም ዝበልዎ እቲ ኳዕት ማይ ንተምሃሮት ቤት ትምህርቲ ጸገም ማይ ሙሉ በሙሉ ካብ ምፍታሕ ብተወሳኺ ነቲ ከባቢውን ክሽፍን ዝኽእል ኢሎም ቤት ትምህርቲ አዳራ አይነ ስውራን መቀለ ቅድሚ 34 ዓመታት ዝተመስረተ እኳ እንትኾነ ዝግባእ ሓገዝ ዘይተገበረሉ ከም ዝኾነውን ተገሊጹ እዩ أب كتمان داباغونا ب24 مليون بجت استانص بحيل صحاي زسرح بروجكت قرب مستماي تزازيموم بيرو ماين انرجين كم زحبرو ب24 مليون بر بجت نلعلي 8000 حزبي تتقام زغبر أب كتمان داباغونا كهنصو صنحه بحيل صحاي زسرح بروجكت قرب مستماي هنصوتو تزازيمو رخكب تفصيموم زي بروجكت أب كتمان داباغونا نبركت زبولو عماوت صنحه ጸገም ጽሪ መስተማይ ከቃለል ዝኽእል ፕሮጀክት መስተማይ ከም ዝኾነውን ተሓቢሮም እቲ ፕሮጀክት በመተሕባር ቢሮ ማይን ኢነርጂን ክልል ትግራይን ትካል ዓለም ለኸ መድሕን ህፃናትን ህንጸቱ ከም ዝተዛዘመ ተገሊጹ
أب ورداح فروم لعلي حدشحن حدميتن هكتار مريت بمسنو لملمع يسرح كم زلو زفر كتباو لمعات تاوردا قليسون كإلا مسنو ورداح فروم أيتا هاي لسلاسي وهالاشت أب تاوردا كلمع كاب ستحزل لعلي حدشحن حدميتن هكتار مريت تي حدش هكتار مريت بأحملتن قومت تغلطاتن كم زلمع قليسون أب توردا أب تابيا لعلاي مقاريات أمري كإلا مسنو ويزرو هيلن برهان بقدن كم تابعا كبابي 95 مئتاو بقومتا تكلتن ترمرن أحملتن زلمع كوينو أبا حرستوت قنا مزنقع نيرو إيلن أبلمعات مسنو زنطفو زلو حرستوت لعلاي مقاريات أمري وحسنا مقبين من رقاز جمرو لمعات مسنو كم زغطلولن أبا قرب زرقن قرب ندادن كالوتن التاوتات زلو حسرتات اتي من محدار كفتح اللهم حاتيتهم كبل حبريتان ركبن ورداح فروم يقلز محبر كتباو طلبات حزبي نمملا محاور منغستي سلطونن فتحاونا አገልግሎት ክህብ ይግባእ ክብሉ አባላት ቤት ምኽሪ ወረዳ ሕሳእ ገሊጾም እቶም አባላት ቤት ምኽሪ ነዚ ዝገለጹ ራብዓይ ዘበን መበል 43 ስሩዕ ጉባኤ ቤት ምኽሪ ታወርዳ አፈጻጽማ መደባት 6 አዋርሕ 2018 ዓመተ ምህረት ኣብ ዝገምገምሉ እዋን እዩ አማሕዳሪ ወረዳ ሕሳእ ኣይተ ሙዘይ ደበበ በህዝብን መምሕዳርን ተወርዳ ዝወፀ ከባቢያው ስሪት ጸረ ብኽነት ህዝብ ተቀቢሉ ተግባራው እናገበረ እኳ እንትኾነ መሊኡ ክትግበር አባላት ቤት ምኽሪ ሓላፍነቶም ክፍጽሙ ይግባኢሎም አባላት ቤት ምኽሪ ታወርዳ ዓቐን ዘይብሉ ድግስ ኣብ ኩለን ጣብያታት ክተረፍ ካብ ላዕሊ ክሳብ ታሕቲ ተዋዲዶም ከም ዝሰርሑ ኣረጋጊጾም ነቲ ዝወፀ ከባቢያው ስሪት ዝጥሕሱ ወገናት እውን ተሓተትን ምግባር ክስራሕ ኢሎም ከም ሓበሬታ ንርክብን ወረዳ ሕሳእ زخبركم تملكتنا نزعلت زي زحرنا يوم حصرت زيناتات زيوم نيروم سلت مكتالكم مسكينه حزين اب مسارح تياتهم تخفلي يخملسوكم سلام يغني اللي افتو حصرت زيناتات مكتال صنحنا زخبركم تملكتنا حزدما بزرزرنا بنريوم زعباينا كنسجر فلماي نغبرو غباي بيت مخري كتما مقله زملكت صبصابيو أب ورا مريت زرع تجمع أب تحتات النت أوردن كبلو أبلات بيت مخري كتما مغلق ليجوم زميل كتما كالات دمانتي أب ورا مريت زرع زلو سفيح تجمع سرعات متحزن تحتات النت نخرجا جتن زي تجمروا سرحتي كم زلو جليجوم ثم أبلات نزيز بلو بيت مخري كتما مغلق ربع زمن مبل 30 شمون تنسرع جوايو أب زسالة اللوانيو جبرز جابير قدام متقطعتيلو كم سعب كقربويو بيت مخري كتما مقله ربعي زمان مبل 38 تسرع جوايو عب زسالة الأوان بكنتيبا كتما مقله دكتور رد عبره صبصابه فصاصما مدبات قدام يفرق عامت 2018 عامه مرز قرب خيم ابزرات قرب صبصاب دما قوام كوميتيتاتن ابالات بيت مخرن اب سرعات بيت مزጋጃም ምጉታት ፕሮጀክታት ጸገም ሕደራ መሬት ጸጥታን ተዓረምት ሕግን ዝረ ጸገም ሕቶታትን ርእቶታትን ቀሪቦም ናይ ከተማ መቀለ ናይ መሬት ምሕደራ ማዓዚዝ ፍታሕ هذا قطعنا تطويلنا ليز كينا شعر تطويلنا ستراس وقت خي وهاون بزحتة من قدة عنيا كذا لا يزور له مريض دلايون بزحيو يجي يقوم ساعته مسارتها مفتحي انت عايز قلت كابيني تحزاسو او مسل كروم زغبኦም موقعتي ابدق له او وشطون الله ممحياش له يو زي تقليلو كقرف قلطيفخا كستخاخل له وينا يلنا قميطنا لنا مالتي بيت صحفتات حلفت توهيلهم استمدو نتحت نخفل ختماتات عم دقاف باب مويؤنا نقفكا قطير كايبكا قطير كان مقبال انتاينا نمسل زلنا عمم راح يترفنا انده يكونن زلو تهزو ينطرطر يكونن زلو ህዝብ ዘይ ጠለቦ ጣብያታት ዘጽደቆ ክፍለ ከተማ ቡ ፕሮሰስ ሒዙ ዘይመጸ ስቂሉ ዝተሰርሐ ድማ ብዙሕ እዩ ይገለጽ እንተተዋሂሉ 7 ሳይታት ንጻፍ እምነኮ ክንገልጽ ንኽእል ኢና ዝተገደፉ ክስራሕ ኣለዎ ኢሉ ቤት ምክሪ ዘጽደቆ بملكع كونتينرات زوهم مسرحي بأقواوي محادر كم زي اللون قليصم عبدا نايدا أنت زلسي شد عبدا حدث عمل عنايو لذون العنايو فتحوا النتي الليل
محدرهم بعقباوي محادرن نمن دايسو قم زي يوسد هذا كنت تطلعوا كنت أنا راتي وهاب ذكاري تطلعوا أبدغات بيراتات نيوه كيفكم رأي شدات اللوا نباني نقالته هايلن استهانس أمانتي معات بسرح سئنت إدنانا من نقطة الناس أنا زي ما حدرا صراح زي على معات هفت فسيسوان تطوز لالو عبز حلفون العناية حزوني دقم له قرص أين يازخون سقوم تتوسيد بسرح زي أطوال من قد تايو كنتيبا كتما مقلن كالو زملكتهم أمرار حندما نتوم أبا ورا مريت أقام تطان محدرا مسرح المشيط انسر على الحجتات ون من لا شي بميوم أو كلهم كل كتماتات بزحات قدات مزاقبتي تطويلهم ثم فايلات تطويلهم وانا أوريت كجورو أو كلهم وشوعت كل كتماتات آتيهم اللو أو استمرت قدما صارق عزي الناس راح تنكسرح كم كفلا كتما دما وشوعت كفلا كتماتات بكتما زمرح حيل عمام تطايشو استورروا مريتات نكملسو حافت هزون منجستن نام منجستن كملس ناي هزو كملس استجمر صراحة اللو قدنا دما استورر مريت نام مريت بانكي سايت بلان لا تسرح له نام مريت بانك نكاتي صراحة تجمر له نافلينا ناقمقمنا مريتنا نهفتنا ناصارينا مردأت أوزر خونا لهم نحجز أتنا يملو بوطرح زودا أجن يكونن كتصار سرح زود لي مخانو نمحباريو جمرنا سرح تجن اللي حقنا بزفقدو ناي كونستراكشن حق بزفقدو حتى ناي محاورة ظرف بزلولو أفت خباب بزلو كونتراكترات ما أفت سرحهم توسخ سرح توهيون كسرحوه يتجيرو زخور بيت مخرب بذكر الدولو مالت بخالي بزي جرتا بزي كم سرعة وسع زخد خمسة كونن صبوا سرح يو تسريح زول رؤيته يزلنا مالي مسناي جزاوي مسرحنا مشهتن زلفت حاولنا تخكل يو كم كتما مقالة بعسرت حدا مرئينا تبتات جمجمنا كفتهم زقمتنا يوم أو قد صالي مفتحك قمة الله منا زقمتنا يوم جزاوي مسرحنا مشهتن يوم أفتحوا نتو مسرتها وتسجم الليلنا تردادنا أنا وقال سأتينا لنا بتمساسالي بيت مخري كتما مقالة أب زسالة أو جوايو نعيت هايلاي أرجاوي مكتل كنتيبا كتما مقالة غيرو شيموم بيت مخري كاب 10 سبع 10 شدشت طري كل تشحن 10 شمونتن عام تمرت رابع زمن مبل 30 شمونتن سرع جوايو زسالة تخون أب نايلو معنتو علو تصاب مقالة بيت فردي كتما مقالة بمدماتن بمزتين بملو دمت أصدقهم كابزي بتوساخي مكتل أف جواي كتما مقالة نزنبرا ويزرو كساساي تامارة بخبري بمسنبات نويزرو أبا أبرها مكتل أفو جباي كتما مغلا جيرو بمشام جبايو زازي ملو تكالات فاينانس كاب زهبو أقل فاينانس بتوسخي أب سرحتي مسارة المعاتز قبرو تساتفو كتنا خارج كم زقبا من محدار كتما وغرو قليتهم زي استقلت محبر حبرت سرح عقارن لقاحنا أميغوس أبتا كتما سرحهم بروجكتات المعات أو زي تمرق اللوانيو نسب صاب تهدل دانيو درس برانا محبر حبر السراح اقوارن لقاحنا ميغوس هاب كتما وقرو ب5 مليون بر وصاز سرحم بروجكتات لمعات تمرقهم كنتيبا كتما وقرو ايت مولو مارو تكالات فاينانس كاب زهبو اقلقلت بتوساخي اسرحت مسرت لمعات قبرو تساتفو تتناخيرو كقصل كم زقبا اجنزيبم منقست بزي بصحهم كفتاتاتون كمل النيلو اذا خباب زي كالمعيه اب سنه كبابي نايز خبابون ناي عليه سواص اخواص على النزبل حلافنا توسيدو ملا سرحتنياتاتو أساتيفو ليتن كترن يلو بزقرن كونتات حصر غزي صريحهم اركبنا له قالوا تو كتما نازلو ناي فاينانس كالاتون نلسناي تغباركم زي سعيبهم او كتمانا نناي بعلى مستواص اوسيدو ملمع زكال مخانو فلاي دما حصر غزي جميركا زودا بروجكت مخان دما اريخم ناس لزلخم بشمت ممحدار زلعالم وسان مسغنان خنبصح ندلي أكاد السراح محبر حبر السراح أقوارن لقاحنا أميغوسا أيت فصم أبراهام تكالم بسرحة مسرة لمعات بمنطاف محبر وحلاف نتوي فصم مهلاو قليسهم سم تلكيحو كسار حلو زخل بايتا وي opportunity مفتار زينت كتما أمنم situation نهالي عوي نا economic انكسكاسي نا يسرح عدل يفتري مالتي تبكا بزلو سقاتات دما بدنبي خنقساقس زغبر opportunity يو بتوسخ ግን حاويرنا عدنا خنعبيو expect زغبرنا اب حزبي
ኣብ ኢንቫይሮንመንት ንሰርሖም ስራሕቲ ድማ ኣለዉ ኣብተን ንኸደን ቅርንጫፍ ንኸብተለን ከባብታት ኢንቨስት እናገበርና ምስ ኮሚኒቲ ዘለና ቅርርብ ብደንቢ እናሰራሕና ኢና ንርከብ التحاباري مسيرة لمعات بيت مزدقاجا كتما وقرو ايت اشنا في علمايو اتي محبر اب سرحة تسرية نصباغ نتا كتما زنا سرحتي كمز سرحة ابريهم بيت مزدقاجا تسرحو زتنصفا اسفالتيو تناي مبراهتي ناي متصباغ سرحتي ناي ماي سرحتي اقوللو السو مولو بمول صقينوم كمو دما دمقات كتما كون زخيل نت كتما كجلص زخيل بال دي تسرحو عبيتي ناي صحف مسلتات ون غيرم 112 نوحاتو ناي ميديان سرح مستينا حاولت زل حويسم بكباب بر 5 مليون يوم بناي بعلم كونتراكتر غيرهم سريحهم وزلو نبرتي كتما اوروبو غنم اتوم زتسرحو بروجكتات لمعات نصباقن من نقح قطبانتا كتما وسنتي كم زخونو تزاريبهم افت ختما زغبرو مسرته لمعاتات افت ختما زغبرو كله نغرات اغون حزب اورو تطوكبليه بمال اب حصير معال سريحو اب مرآب قعولو قالت فاينانسي تقاماتون اثر لختلا صاوعيته يقرب ازي تايو خمص ايكونومي ربحه نتحرتسب ريلوطيو لأنه زي أبعلها ميلاني أترى الله خامنتيو عاوزين معات سلطنا الكايدلو كم ترمز بهالي يبصروا بزح تأكبت اللوامو حد وسيدو معناتيو تكالو بفنانشال ديو بالنخار ديو بإيكونومي دي تحجزة زختما زيا وكبتي صريت خوينا كريايل دلنا كتما أورو ما أخذ السحبة توريزم وعلان بمخانا نزز متن مسارة المعات كسر حلا خمس قباء دمام أبتوان تحبيرم يونيفرسيتي مقالة كاب هاجر تشاينا زمتو 37 عالم لخ تمهارو بخال اي ديغري مريقوم توم تمرقت تمهارو اب ملا هاجر بزتفلالي موياتات زسرحون عبيتي بروجكتات زمرحون زلو بمخانوم نداغم هنص تግራይ ልዑል ብጽሒት ከም ዘለው ድማ ፕሬዚደንት ዩኒቨርሲቲ መቀለ ዶክተር ፋና ሓጎስ ገሊጸን ስነ ስርዓት ትምረቃ ምራው ተስፋይ ከም ሰዑ ቀርበው ዩኒቨርሲቲ መቀለ ካብ ሃገረ ቻይና መጽኦም ትምርቶም ክካተሉ ዝጸንሑ ዓለም ለኸ ተምሃሮ ኣመሪቁም ተወካሊ ተመረቕቲ ተምሃሮ ሚስተር ሁ ኮንኳን ኣብ ዩኒቨርሲቲ መቀለ ተማሂሮም ብምምራቆም ምሕዝነት ክልቲኣው ሃገራት ንምጥንኻር ሓጋዛይ ምዃኑ ይገልጹ China and Ethiopia enjoy a strong and friendly relationship يونيفرسيتي مقالة نتشايناويان تمهارو ببقعتهم هيرو نمرقا موقعو عالم لخ بقعتن تتقلابنت اتي يونيفرسيتي زعبن ركب هزبي تشاينان إثيوبيان بزبلة تناخرنيو እቶም ተመረቕቲ ተምሃሮም ኣብ መላእ ሃገር ብዝተፈላለዩ ሞያታት ዝሰርሑን ዓበይቲ ፕሮጀክታት ዝመርሑን ዘለዉ ብምዃኖም ንዳግመ ሕውየት ትግራይ ልዑል ብጽሒት ከም ዝህልዎም ዳይሬክተር ኢንስቲትዩት ቴክኖሎጂ ኢትዮጵያ ዩኒቨርሲቲ መቐለ ዶክተር አሸናፊ አረጋዊ ይሕብሩ ኮንስትራክሽን ስራሕቲ ዝሰርሑ ናይ ቻይና መሃንዲሳት እዮም ናይ ትምህርቲ ሚኒስተር ሪኳየርመንት ማሊኦም አድሚሽን ሪኳየርመንት ማሊኦም ከምዝገቡ ጌርና ተመዝጊቦም بت ناي مقال يونيفرسيتي ريكوايرمنت مسرت كال اي ديجري كورس ورك نات بروجكت ورك وديهم لو ما انت تمرقهم لو بزح نجار حجزنا ايو بينا تسفى نقبر بقدامنت توم سبات بزح بروجكت سرح لمد زلوم يوم كاف تمرت بالعلي يوم تاسسار مزياتهم عبيت بروجكتات يوم زمر كاب مبزحتهم ناي ستيت كامباني ناي تشاينا منغستي كامباني تاتيو سلازي قليل نيتورك يكون زفطرلنا مالتي اب تግራይ ውን ቅድም ሕዝ ተጀሚሩ ነበረ በቻይና ካምፓኒታት ዝካየድ ነበረ ፕሮጀክትታት ውን ተቋሪጹ ዘሎ እሱውን ኣብ መቕጻል ዓውይ ሓገዝ ክህልዎም እዩ ዩኒቨርሲቲ መቐለ ዓለም ለኻውያን ተምሃሮ ተቐቢሉ ንምረቓ ብምውቅዑም ብብርኪ ሃገርን ዓለም ለኸ ተሞክሮ ንምልዋጥን ሓጋዛይ ከም ዝኾነ ፕሬዚዳንት ኢቲ ዩኒቨርሲቲ ዶክተር ፋና ሓጎስ ይገልጻ ዳግም ሕውየት ኣካልና ካብ ዝኾኑ ስራሕትታት ኢልና ካብ ንሓሶም ዝና ዓለም ለኻዊነት ና ኢንተርናሽናላይዜሽን ስራሕቲ ኣጠናኺርካ ምቕጻር ብልብል ኣካልና ይልኾነ እዩ ካልኣይ ግዜና ንገብሮ ኣለና ዝምረቓ ዓመት ሓንቲ ፕሮግራም ኣብ ኢንጂነሪንግ ጥራሕ እያ ነይራ لو عملت MBA وسخنا لنا غزل عملت خلت حدشت بروجرامات لك نجمرينا اب اثيوبيا طرحت لي هنا اب ايست افريكا كينيا صوماليا ساوث السودان قالوا لنا وملا خفتنا كنخدنا بقصالت زرقحنا مقله يونيفرسيتي لا قفحك خد بفلاينا اونلاين تمرتون خذ اب قربا كنجمرينا لنا تصفى نقبل لنا اب تግራይ للو يونيفرسيتاتنا لك بس حيه ግን ነውሕ ጊዜ ወስደለን ግን አይግባይهم ትላና ወሰደልና ወይ ያድኻሉት ዩኒቨርሲቲታት ወሰደለው ማለት ፍላይ ከዚ በኦንላይን ዓለም መብለለው ቦታ ኮይኑ ምኽሮ ወሰደ ብለኸለሉ ደረጃ ይተበጽሕ ለለ ስለዚህ ቀልጢፍና ኩልና ተሓጋጊዝና ለኦንላይን ትምህርታት ናአተሉ መንገዲ ተሕዛ አሰር ከተላ ይመክር
تمرقتي تمهارو عسرا ببيزنس ادمنستريشن استرفو 17 ድማ بسيفيل انجينيرينج بخال اي ديجري بركي تمرتهم ككاتلو خمس صنحو نمفلات تخايلوم اوبريشن ريسكيو ኢትዮጵያ ኣብ ከተማ ማጨው ራብዓይ ማእከል መሐብሐብ ህፃናት በመምራቅ ዕላው ስራሕ ከም ዘጀመረ ተገሊጹ እዚ ጸብጻብ ናይ ሪፖርተርና ስናቀ መሐመድ እዩ ንጎይቶም ንጉስ ድማ ከም ሰዕካሩ ኦፕሬሽን ሬስኪው ኢትዮጵያ ጨንፈር ትግራይ ኣብ ከተማ ማጨው ዘህነጾ ማእከል መሐብሐብ ህፃናት ቅድሚ 10 ዓመታት አገልግሎት ክጅመረ ተሐሲቡ ዋላን ተነበረ ብሰንኪ ለበዳ ሕማም ኮሮና ሲዒቡ ድማ بتي جونوسايداوي كونات تغواتيتو متنحو دايركتور عالم لختكال اوبريشن ريسكيو مستر مارفل ازخاخيروم نتوم زنبرو عنقفاتات بمسغار دما اتماخل علاوي سراح بمجمارو كم زحغوسومن نعوتنتو ادلاي دغفن كتتلن كم زغبرون يرغاغطو. This new center was a plan first discussed in 2016. إذا استغفت زول ماخل كدم 10 عامات باقواصر فرنجي 2016 ايو كفت تحاسو نيرو بدحرو كورونا مصو قصل لما كنا تاغاطم ازيوم بمولوم كبت فتنات كوينم صنحم دحر السلام وعلي برتوريا جن ازديس زبل ماخل محبحبي كفتنا نمرق علينا እዚ ድማ ናይ መጀመርያ ምዕራፍ ከም ዘይኾነ ኢና ንቆጽሮ ህፃናት ተሓጊዞም ኣብ ዝሕሸ ብርክን ክበጽሑም ክንሰርሕ ኢና መስራቲ ትማኸለ ዝኾነ ሻኖን ቦይ ቦገና እቲ ማእከል አገልግሎቱ ዝያዳ ንክሰፍሕ አበርቲዓ ከም ትሰርሕ ትዛረብ ኦፕሬሽን ሬስኪው ከም ልቢ ውቅዒት ንህፃናት ጠጠው ዝበለ እዩ ህፃናት ጥዕኖም ተሓልዩ ተማሂሮም ኣብ ዓብይ ደረጃ ክበጽሑ ዝገብር ዘሎ ትካል ስለ ዝኾነ ህፃናት ኣብ ዝለዓለ ብርኪ እስካብ ዝበጽሑ በቀጻልነት ክንሰርሕ ኢና ዳይሬክተር ኦፕሬሽን ሬስኪው ኢትዮጵያ አይተጌታቸው ተስፋይ እቲ ትካል ካብ ለገስታ አካላት ብዝረኽቡ ሓገዝ ንልዕሊ 25 ዓመታት ኣብ ከተማታት መቐለ ዓድዋን ዓዲግራትን ህፃናት በመሕብሓብን በመምሃርን ኣብ ዝለዓለ ብርኪ ክበጽሑ ከም ዝገበረ ዝሓበሩ ኮይኖም ኣብ ማእከል መሕብሓብ ማይጨው ይሕቆፉን ዘለው ህፃናትን በተመሳሳሊ አፍሪት ዜጋታት ክኾኑ ከም ዝሰርሕ ይገልጹ ልክ ኣብዚ ዕጻይ ክባይ እኳ ከይተረፈሲ ሲልከም ተዓጽወሉ መከራብል ነበርናሉ ጊዜ በታት ንረኽባል ነበርና ሓጻር ናይ ስልክ ዕድል ብዛዕባኹም ይጭነቁ ብዛዕባኹም ይሓስቡ ትሪዎም ተለኹም ጻዓዲ መስሉ ግን ልቦም ብሙሉኡ ምሳና ምስ ህዝብና ዘለው ሓገዝትና እዮም ለለውና ዞም ህፃናት ትሪኦም ለለኹም ለማዓንቲ ዕሸላት ህፃውንቲ ቆልዕዮም ድሕሪ 10 ዓመት ድሕሪ 15 ዓመት ግን ዓበይቲ ዶክተር ዓበይቲ መሃንዲሳት ዓበይቲ መሓደርቲ ዓበይቲ ሰባት ክኾኑ ልኽእሉ ቆልዕዮም ንሮይና ዘለው ስለዚህ እዚ ኣድማ ተሓባቢርና ኩላትና ክንሰርሕ ይግበአና ሓላፊ ማሕበራዊ ጉዳይ ዞባ ደቡብ ትግራይ አይታ አብርሃ ደሳለው ብግደኦም ኣብ ከተማ ማጨው ብዙሓት ሓብሓብቲ ዘይብሎም ህፃናት ከም ዘለው ብምግላጽ ትካል ኦፕሬሽን ሬስኪው ነቲ ማእከል መኽፋቱ ድማ እቶም ህፃናት ዘለዎም ጸገም ዘቃልል ምዃኑ የብርሁ አቦይኖ ዘይብሎም 80 ህፃናት ኣለው ኣብ ከተማ ማጨው ሓድኡ ወላዶም ሳኑ ካብ 608 አቦይኖ ሃልይዎምን ኣጸጋም ኩነታት ዝረኽቡ ህፃናት ብርክት ዝበሉ ኣለው ስለዚህ እዚ ህብረተሰብ መሰረት ዝገበረ ህፃናት ምሕብሓብ ብዙ ፕሮጀክት ናብ ከባቢና መምጻው ተቀደሰ ዓላማ ስለ ዝኾነ በቀጻል እውን እዚ ፕሮጀክት ብምቕዓት እቶም ዝጸገሙ ህፃናት ክሕግዝ ኣብ ጎኖም ኮይንና ሳመወዳእታና ተደጋገፍና ስራሕና ስለ ዝኾነ ክንሰርሕና ዘዘራርብናየን ወለዲ እቶም ህፃናት ብወገነን ብሰንኪ ድኽነት ውላደን ንምምሃርን ንምምጋብን ይጽገማ ምንባረን ብምዝኽኻር እቲ ትካል ፈጢርዎ ብዘሎ ሰናይ ተግባር ነፃ ዕድል ደቀን ዝሓሸ ከም ዝኸውን ተስፋ ከም ዝገብራ ገሊፀን ወዲ ብጽቡቕ ስነ ስርዓት ተማሂሩ ኣብ ጽቡቕ ደረጃ ክጽሕል ብጣዕሚ ጽቡቕ ሓጎስ ተሰሚዑኒ ብጣዕሚ በቃ ኣብ ጸገመና ሰዓት ሞጥዮም ስለዝረድና ከወዲ ብዙሕ ነገር ተስፋ ልገብር ሓደ ስነ ስርዓት ሒዙ ክመሃረለይ ጽቡቕ ስነ ምግባር ኣብ ዝለዓለ ደረጃ ክበጽሕ የልደሊ زخوركم تملكتنا زينات التلفزيون تግራይ حزونا قصلي سعيبو صبصبات بيزنس زعلتنا ناوخم كنقرب دحر زحصار مسغاغريت دما لوام قبر خيدان حيزاتلنا الله حزنا سلام تعنا هبلي كم يصنحكم خبركم تملكتنا نزعلت زيز مرصنا يوم زينات بيزنس حيزنا قريبنا لنا فلما نز زينا زي سبونسر زخوننا هورن افريكا ريل استيت ملكتا بحوار نكتاتل
ናይ ቢዝነስ ዜና ስፖንሰር ሆርን አፍሪካ ሪል ስቴት ኣብ ከተማ መቐለ ንናብራብ ዝምችው ዓይኒ ቦታ ኣብ ከባቢ ዳዕሮን ንመንበሪ ኣባይትን ንግድን ዝውዕል በዓል 15 ደብሪ ህንፃ ኣብ ምስራሕ ይርከብ ኣማራጺ ሓይሊ ኤሌክትሪክ ጀነሬተር ዝተገጠመላ ኣተኣማማኒ ማይከርሰ ምድሪ ፓርኪንግ መኻይን ንማሕበራዊ ጉዳያት ዘድልዩ ቦታታትን ዘካተቱም ደረጃኦም ዝሓለው ገዛውቲ ብ15 ሚእታዊ ቅድመ ክፍሊት ጥራይ ወነንቲ መንበሪ ኣባይትን ንግድን ይኾኖም ሆርን አፍሪካ ሪል ስቴት ማሕበር ስራሕ ሕብረት ኢንዱስትሪ ፍኖት ምስ ቢሮ ሕርሻን ሃፍቲ ተፈጥሮ ትግራይን መዳረክቲ ኣካላትን ብምትሕባር ሃፍቲ ዒቃ ብኣግሮ ፕሮሰሲንግ ናብ ረብሓ ንምውዓል ኣብ 12 ወረዳታት ትግራይ ይሰርሕ ከም ዘሎ ኣፍሊጡ እቲ ትካል ንሓረስቶትን ክኢላታት ሕርሻን ዞባታት ደቡብ ምብራቅ ትግራይን ኣብ ፕሮጀክት ልምዓት ተኽሊ ዒቃ ድሂቡ ስልጠና ሂቡ ገብረ መድህን ተወልደ መድህን ከም ዝስዕብ ቀርበልና እዩ ማሕበር ስራሕ ሕብረት ኢንዱስትሪ ፍኖት ምስ ቢሮ ሕርሻን ሃፍቲ ተፈጥሮን ትግራይ ብምትሕብባር ንሓረስቶትን ክኢላታት ሕርሻን ዞባታት ደቡብን ደቡብ ምብራቅ ትግራይን ኣብ ፕሮጀክት ልምዓት ተኽሊ ዒቃ ዘድህበ ስልጠና ሂቡ ተኽሊ ዒቃ ደርቂ ዝፃወርን ጠሊ ብምውሳኽ መፍረይነት ሕርሻ ካብ ምውሳኽ ብተወሳኺ ንምግብነት እንስሳ ንመድሓኒት ንባዮጋዝን ካልኦት ረብሓታትን ከም ዘለዎ ኣብቲ ስልጠና ተገሊጹ ሃፍቲ ዒቃ ናብ ረብሓ ንምውዓል ክሰርሑ ከም ዝግባእ ተወካሊ ቢሮ ሕርሻን ሃፍቲ ተፈጥሮን ትግራይ ኣይተ ተስፋይ ተኽለ ሃይማኖት ሓቢሮም ብዙሓት ዕድላት ሃፍቲ ገባር ኣብ ኢዱ ኣለዉ ማለት እዩ ዒቃ ኣሎ ጉልዒ ኣሎ ካልእ ኣሎ ስለዚ እዚ ኣብ ላዕለ ብር ክወፅሐሉ ዝኽእል ዕዳጋ እውን ስለ ዘለዎ ማለት ሕጂ ስለዚ ሃፍቲ እዚ ኣብ ሓፂር ግዜ ክንፈጥሮ እናኸኣልና ሻብ ሕዚ ክንድንጉይ ዘይነበረና ጉዳይ ማለት እዩ ሕጂ ጉልዒ 858 ልኹንታል ምሻጥ ማለት ጉልዒ ክንደይና ዝኣክል ጉልበት ነፍሲ ሰላ ያው ክትርእይዎ ትኽእሉ ኢኹም ሰልጠንቲ ሓረስቶትን ኣባላትን ማሕበር ስራሕ ሕብረት ኢንዱስትሪ ፍኖት ብሃፍቲ ዒቃ ተረባሕትን ምዃን ከም ዝሰርሑ ይዛረቡ ገባርታ ይጥቀመሉ ሓደ ንንህቢ ይጥቀመሉ እዩ ካልኣይ ቱ ፍግረ መሬት ይጥቀመሉ እዩ ሳልሳይ ቱ ኦምንዮ ትነዊሖም ግን ንዳስን ይጥቀመሉ ኢና ከዚ እውን ድሕሪ መንግስቲ ቆላሕታ ገይሩሉ ክንቕፅለሉ ኢና ማለት እዩ ሕዚ ተጀሚርሎ ተኸላ ተጀሚርሎ ናብ ምምራት ያው ክንከይድ መሽናት ገለ ሓንቲ መሽን ንምስራሕ ቃል ኣትዮምና ኣለዉ ንሳ ኣብ ተግባር ምስ ወዓለት ትዕቃውን ኣሎ ስለዚ ተረባሕነት ንምርጋዝ ንቐጻል ክንሰርሐሉ ኢና ኣጠናኺና ንቕፅለሉ ኢና ወላ ለእንስሳት ላዕለይ ርእሱ ንጥቀመሉ ኢና حمد دماي أي سددي عويتهم اللو توسنا تتخيل رماي بعل بوعلي البازح سئنت سرحن سدت من أسين من كاين محبر قطباو صقمات محبر سبن مقلالن زدلي التاوتات بمقرابن عداقا بمتأسارن محبر سرح حبرات اندستري فنوت ناي بعل أجام كم تفصم أكاو بورد أتا محبر أي تمكنن صقاي قلصو ناي سرح سئنت فطرة سدت الله بدحري دما سدت فطر عوي أوصل له سلذ نحنا نتايلنا نبقاس نايزي قوس زينا روحان وياري كاليو نتوم عداقا دليو عداقا بمخان نتوم فاينانس دليو فاينانس مقراب كاب حساب كسامة جرسا متقام زلو خيدي بمولو أفتما أخل كم سنسلت كوينة توم صاقماتنا روح حق كير يا تمسريت هذا لا نعون كأجمعنا لنا ኣብ 12 ወረዳታት ትግራይ ሓረስቶት ብምውዳብ ዛጊድ ልዕሊ 1.2 ሚልዮን ፈልሲ ዒቃ ክትከል ከም ዝተገበረን እዚ ናብ ኣግሮ ፕሮሰሲንግ ብምቕያር ሃፍቲ ዒቃ ናብ ዝሕሸ ረብሓ ንምስግጋር ይስራሕ ከም ዘሎ ኣይተመኮነን ይረዱ ዝሕዝ ዘለውን ዒቃ ናብ ዕዳጋ ክነውዕሎ ዕዳጋ ሕዚ ናብ 35,000 ከባቢ ጽንዓት ኣለና 35,000 ንኹንታል ማለት እዩ ናይ ኮንስትራክሽን ግብኣት ኮይኑ ስለ ዘገልግል حزون كباري حزون عداقة الله مالتي نحنا عداقة إكسبورت مقباري توانا علامنا والي أرجير كون إكسبورت مقبار نابقالي مهرتون وأياري أتي تكال 17 ترخل تشحن 18 عامة مرتون أو زوام رأى تقراي كتما عدقرات مسحارستوتن أوالاتون سرحتو كمز قمقم أفليتو أوربيت إنوفيشن هابس تباهل تكال أب كتما خصوم 45 مناسي بسرح فترام هزونا مريقو
بستفلالي مويا سلطينهم استمرقوا مناقصي اب نقدي مللاي مهرتي تحدث حيلن كالوتن كم زنطفو دما ገሊጾም አለው እቶም مناقصي بمتحبار كوليج بوليتكنيك حاولت تخصومن اوربيت انوفيشن هابن بستفلالي عودو مويا سراح نخفطرو نسلسተ ዋርሕ ትምርቶም بزግባእ ከም ዝተኸታተሉ ተገሊጹ እዩ ዲን ኮሌጅ ፖሊቴክኒክ حاولت تخصوم ኣይተጎይተኦም አድመቆም እቶም ንምረቃ ዝበቁዑ مناقصي بموياتات مانيفاكتشرينج ከተማ ሕርሻ ንምዕባል ሶፍትዌር كل مداي نقدي سرح كفترو بخلص حسابن تجبارن زتدقفه تخطاطال السلطنه خمس توهابهم تزاريبهم وانا كايد سرح اوربيت انوفيشن هاب اي تجرو ماسفا تمرقت مناسي بقع فلطه عبيتهم سرح كفترون مويهم كعبيون زغبرو كل مداي صعري زناد كم زخونن تكالو نخالوت سرح فطرت مناسي تمساسال سلطنه نمهابدلو مخانو ገሊጾም ይብል ጸብጻብ ፍሳ መስገበ زخبركم تملكتنا حزد ما كنتات شرف وصاء زرء صدقة عنقيدة أقدم خسنابت لوام قبر كدان مساكم تصنيحي سلام زينات تلفزيون تقرأ هم أم كتتالة تركوز خبركم تملكتنا زيناتنا كاب كتتا فنو ساتلايت تلفزيون بتوسخي بفيسبوك ويوتيوب أو كتتا فنو إن نركب بزوم استفلا اليوم مع رأس زيناتنا تكتاتلو عديما أو بزوجات سبورت كسكركم زوجات سبورت وش تعدون وساندما بمسراتنا كبرهم تسفاهم قربوا سنة سنحيت يمسكنا تغلطي دهنا صنيعكم زخبركم تملكتنا كاب تلفزيون تقرأ استفلا وش تعدنا وزان سبورت أو قديات جميل لون متعلق بعد مسجن كبرهم تسفاهم أب كتم عدوى فستيفال سبورت أبي تمرت مكاد جميرو فستيفال سبورت أبي تمرتي كتم عدوى بمنقع عصرت شوات أبي تمرتي بعينتها سبورت كوس أجري كوس مربب أتلتيكس كوس سرعان كمرمى كاب بالو سبورت جبت أنكلسن كم زكاية تحابار كده سبورت كتم عدوى زلالم زرع جليسهم فستيفال سبورت أبي تمرتي كتم عدوى نتقتمان نتجرين جو كل تكا سبورت نازرك ولو مخانز جلسوا على في بيت سفة تمرتي كتم عدوى يتجبر سلاسي برهنة فستيفال سبورت بمنقع أبي تمرتي حد نتناقر مخانز مجلسهم كنتيبا تمعدوا أي تسفى قبر والدب وجنهم فستيفال سبورت عباد تمرت مكارو تكا سبورت نياك ركو عدل زفتر بمخانو كم محدار كل من يدقى في نكتل كجبري كل جليسهم أبتي بستديم دكات عصرت حدث جمرة ودر حدثنا 420 شمون تمارسات فلوس لوغينهم كسب سنة عصرت حمش شغلتشن عصر شمون نعمة تمرت كم زال صلدما حبري تارك بزبيكة تمعدوا أما لقيتهم فدرشن كعس سجري تجري ترى عصر شد شغلتشن عصر شمون تنام تمرة تابزة كايدو جوبيا حدش فسنت تسرح مريسوم برهان بينا مبل عصتت شعته حفشاوي جوباي فدرشن كعس سجري تجري حلوفات سجمات كعس سجري بمقراف زبلت أسرحنا مسرح أدلايت أما تجيرون كم سرحو فصمتي سرحن تساتفتت جوباين أيت هفتن برها ممهر حنس مسفنن داويت فصمني جلسوم تيزلو بوتنشال إله تتقيمنا تمنسي أب أجرعشوا تساتفن خول عبس عارس لزلو تسرح فصامي يوم حتى ناخذ نفصل خبير حلفنا تهاي والله بزلع على درجات هلا عيلو نفس راح تتكسرت سبورتني عندنا كمز حويت كفتر من إسينا حويت كحول سجنات ناو سبورت أما تاخذ نخجو
እግር ኩዕሾ ትግራይ ናብ ዝሓሸ ደረጃ ከሰጋግሩ ዝኽእሉ ተባሂሎም ተኣሚኑሎም ትጉባኤተኛውን ርእይቶ ይብሎም ትክክል እዩ ናይ ልምዓንቲ መረፃ ተባሂሉ እዮም ተመሪፆም ዝነበሩ ድኽመታት ብምርኣይ ዓቕሚ መዕበይ ስልጠናታት ብምሃብን ኣብ ኩዕሶ እግሪ ትግራይ ርኡይ ለውጢ ከምፅኡ ትፅቢት ከም ዝግበር ሓላፊ ቤት ጽሕፈት ፌደሬሽን ኩዕሶ እግሪ ትግራይ ብርሃነ ትኩ ይዛረብ ህዝባ መሰረት ዘሎ ፌደሬሽን ኩዕሶ እግሪ ክልል ትግራይ ዕቤት ስፖርት ተጀመረ ናይ ሰገናት ናይ ከፍተኛ ሊግ ቀዳማይ ሊግ ናይ ፕሪሚየር ሊግ ናይ ደቂ ኣንስትዮ ተፈላለዩ ስልጠናታት ናሽን ፕላን ብምውፃእ ምስ ባለሃብት ምርኻብ ዝተፈላለዩ ስራሕታት ሰሪሖም ናብ ዝሕሸ ብራኸ ይዕውዮም ኢና ንኣምን ማለት ከም ኮሚሽን ስፖርት ምስ ሓደሽቲ ፈጸምቲ ስራሕ ብምርዳእን ኣድላይ ሓገዝን መሪሕነትን ብምሃብ ምንቅስቃስ ኩዕሶ እግሪ ንቅድሚት ክስጉም ጠመተ ገይሩ ክሰርሕ እዩ ዝበለ ድማ ዳይሬክተር ውድድርን ተሳትፎ ሕብረተሰብን ኮሚሽን ስፖርት ትግራይ ሙሉጌታ ብስራት እዩ ንናይ ባዕሎም ስራሕ ዕማም እንኳ እንተሃለዎም ንናይ ባዕሎም ትልሚ እንኳ እንተሃለዎም ንናይ ባዕሎም ስራሕ እንኳ እንተሃለዎም ግን ኮሚሽን ድማ ምስኣቶም ኣብ ጎኖም ኮይኑ ከመይ ይስራሓለት ስፖርት ከመይ ይኸደሎ ከመይ ይምራሓለን ቅድሚት ኣብ ዝብሉ ነገራት ድማ ኮሚሽን ከምቲ ቅድሚ ሕዚ እናሰርሖም ዝፀንሐ ሕዚ እውን ግን ስጥሚል ከኣቲኻ ናብቲ ስራሕ ንሱ ከኣትሉ ብዝኽእል ኣገባብ ኮሚሽን እውን ኣብ ጎኖም ኮይኑ ንቅድሚት ክሰርሐሉ ዝኽእሉ መንገዲ ያው ኣይፍለን ኣብቲ ዝተኻየደ ሓፈሻዊ ጉባኤ ንኣይተ ደስታ በርሀ መምህር ሃይለ ገብረስላሴ ኣይተ ሃፍቶም በርሀ ኮሎኔል ንጉሰ ወልደ ገብርኤል ወይዘሪት ሰላማዊት ሓድሽ ንኣይተ ንጉሰ ኣየለን ኣይተ ጸጋይ ሓድጉን ሓደሽቲ ፈጸምቲ ስራሕ ገይሩ እንትመርጽ ንብርክት ዝበለ ዓመታት እናገልገሉ ዝጸንሑ ነባራት ፈጸምቲ ስራሕ ድማ ናይ ምስክር ወረቐት ብምሃብ ብኽብሪ ሰኒዎም እዩ ተቀዳደምቲ ብሽክለታ ሓበን ዳኛውን ተመስገን መብራቱን ስልጠናን ውድድርን ናብ ኣውሮፓ ከም ዝኸዱ ጋንቶም ጋንታ ብሽክለታ መቐለ 70 እንደርታ ኣላው ጌራ እታ ጋንታ ኣላው ዝገበረቱ ሓበሬታ ከም ዘመላኽቱ ተቀዳዳማይ ብሽክለታ ተመስገን መብራቱ ኬንያ ማእኸላ ምስ ዝገበረት ጋንታ ብሽክለታ ኣማኒ ብመሰረት ዘቕረበትሉ ዕድመ እዩ ናብ ኬንያ ከምብርሕ ተመስገን ምስ ጋንታ ኣማኒ ን5 ኣዋርሕ ከም ዝፅንሕ ዘመላኽት ሓበሬታ ነታ ጋንታ ብምካል ኣብ ዝተፈላለዩ ሃገራት ኣውሮፓ ብዝካየድ ውድድር ድማ ክሳተፍ እዩ ተመስገን መብራቱ ዝሓለፈ ዓመቱ ተመሳሳሊ ምስ ጋንታ ኣማኒ ኣብ ዝነበሮ ፀንሕት ኣብ ዝተፈላለዩ ውድድር ተሳቲፉ ሰባባዊ ውፅኢት ብምዝጋቡ ድማ ይዝከር እዚ ከም ዝናሃለወ ካሊእ ኣባል ጋንታ ብሽክለታ መቐለ 70 እንደርታ ሓበን ዳኛው ዕድል ስልጠና ብምርካቡ ናብ ጠረናዊት ጋንታ ብሽክለታ ቬጋ ፕሪፋብሪካቲ ከም ዘምርሕ ተገሊጹ ሓበን ዳኛው ን4 ወርሕ ኣብታ ጋንታ ዝፀንሕ ኮይኑ እታ ጋንታ ብምካል ድማ ኣብ ውድድራት ክሳተፍ እዩ ኣብ መንጎ በብደረጃው ብዝርከቡ ሊጋ ሳተፋ ጋንታት ኩዕሶ እግሪ ዝሳተፍ ግጥማት ዋንጫ ኢትዮጵያ ድልድል ዕፃ ረብዕ ፍጻመ ዕላው ገይሩ بمسرزي شمونت جانتا ساتف على ربع فسامة جانتا مغلى 7 أندرتا مس كتما بوديتي والوالي يونيفرسيتي عدقات مس ماتشال بنش ما جبونا مسيتي بأمدن نقل عرسي مسيدا ما بونا تمدبن أتوم قتمات مسأي من قبيت 10 سنة كم زكايد ما حبرتها فيدريشن كوسا إثيوبيا ما لقيتهم زي كم زنا هلو بلا 10 شوعات سوم قتمات سبي بريمير إثيوبيا سنبت كجماريوم أبناء سنبت مرها قبري والوالي يونيفرسيتي عدقات مساديا وسنة ساعة شوعات مغلى 7 أندرتا مسادا ما ساعة شوعات غرها بين سوني دما من رجنا الشراء مس قدس جارجس كتسعوتيا زغبركم تملكتنا سبورت قداش تعد نوصل مثال مسناسز نوركم مسجنا بتقلتيكم لسكم زخبركم تملكتنا حصرتن زرزر زيناتاتن كم دما صبصوات بيزنس سبورتن زحز على تو زيناتاتنا وبزازيمنا سلت مكتلكم كبرت يابلنا ببزلهم دما سناي